السلام عليكم ورحمة الله، صباح الخير للجميع، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. Voilà خوتي، وعدناكم باش نهضروا على le problème de consommation d'huile في la Fiat 500 2023. كيما راكم تشوفوا، هذا هو المحرك تاع la Fiat 500 2023. Bon، كيما راكم تشوفوا هنايا يجي 3 cylindres. Voilà، volant moteur normal، وهاي ليك la culasse تاعها avec une poulie déphaseur. Voilà، une seule arbre à cames. Voilà، هذه هي فيها. Bien sûr، كيما راكم تشوفوا هنايا، هذا c'est la vanne EGR تاعها، هذه تاع recyclage des gaz d'échappement هذا في. Donc داروا لها système تاع حماية البيئة EGR. كيما راكم تشوفوا تاني، voilà، هذه la chaîne تاعها métallique هكذا، les pistons تاعها، voilà، داروا لها les bielles طوال pour avoir le couple هذاك. هذه c'est une pompe à l'huile خاوتي، pompe à l'huile هكذا. هذا le pignon يشد هنايا، هذا يدور la pompe à eau كيما راكم تشوفوا. Bon، كاينه حاجة très importante خاوتي، هذا ال boulon اللي يشد هاد la poulie، باش تنحي le boulon اللي يشد هاد la poulie، دير في بالك باللي هذا ال boulon يدور à l'envers، معناتها باش ديسيريه لازم تدورو à droite، باش تسيريه لازم تدورو à gauche. Bon، الحاجة اللي حبينا نهضروا عليها اليوم exactement هي la consommation d'huile في هذا المحرك خوتي. La consommation d'huile كيما هذا المحرك ماشي exactement 15,000، صرات له un problème de consommation d'huile. علاش؟ Parce que خوتي، هذا المحرك هذا عنده les chemises تاعهم très fragiles هكذا خوتي. La preuve، شوفوا خوتي هنايا، شوفوا هنايا شحال راهو طايح، راكم تشوفوا 8 9 centièmes. شوفوا لتحت، هاي لك نقيسوها لتحت، ماشي هابط بزاف. Voilà، 10 0. الفوق اخوتي، شوفوا كيف راكم تشوفوا هنايا هابط un dixième. ها كاين des cas وين un dixième. هذا هو ال problème تاع la Fiat 500 2023، عندهم la cylindrée تاعهم elle est fragile خاوتي. Donc c'est pour ça je profite l'occasion باش نقول لكم ما تفورسيوش، ما تفورسيوهاش خاوتي. C'est un moteur fragile، c'est un moteur ماشي fragile على كل حال، هذه هي. C'est un bloc aluminium، داروا لها هاد la chemise تاعها ماشي تاع forçage، ماشي تاع les grandes vitesses، ماشي تاع c'est une voiture صغيرة تاع la ville. حنايا le problème تاعنا حنا نفورسيو بزاف les véhicules تاعنا. Donc هذا le problème تاعو، المحرك هذايا ماشي 15,000، عنده la cylindrée تاعو طايحة هكذا خاوتي، هذا هو المشكل. Donc هذا اذا لقينا بيستوات في deuxième côte في 0.40، راح ناليزيو ال bloc هذايا، نرجعوه 0.40، نبدلو بيستوات. اذا ما لقيناش بيستوات، on sera obligé باش نشوميزيوه. انا à mon avis je préfère نشوميزيه باش نحي la matière هذه، نبدلها avec une matière un peu plus résistante. Voilà خاوتي، donc قلنا c'est un bloc aluminium. هادو هذا هو le boulon اللي حكينا، bon، حكينا عليه la dernière fois. قلنا des fois يفويتي زيت، donc لازم نحيوه. دوكا ندير له شوية تيفلونج ولا شي حاجة باش نزيروه مليح. Voilà، هذه هي، هذا هو ال bloc aluminium تاع la Fiat 500 2023. هذا مكان. Donc كيما راكم تشوفون، on a tout nettoyé. Donc غدوه يروح لل tourneur باش نريكتيفيو la cylindrée تاعو هكذا خاوتي. هذا مكان، وجمعة مباركة، والسلام عليكم ورحمة الله.